ال hobbies عندي هي ال art. كلشي خصني نجمع هاد الكوزينة ونرتبها. نشارك معكم مرة اخرى. بحال كيتباعوا في جميع المحل. المهم رخيص، انا كاع Roche-Posay. نعاد نلبس البيجامه ديالي ليا ديال النيله. دابا غادي نقاد les notes ديالي. déjà كنحاول نفهم اكثر واكثر. هو كيبدلوا الفرنسي كيهضروا. هادو خضرة هكا. Please like and subscribe. Good morning everyone، صباح الخير عليكم. كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في vlog جديد. فيديو اليوم شوية مهم بزاف، حيت رسميا كيف تلاحظوا هنايا بلي دخلنا في la semaine ديال les examens. يعني اليوم 2 الشهر، فدخلنا في la semaine ديال ماشي les examens، ديال préparation في les examens. موراها عيبداو les examens نيشان. Donc vraiment مبقى لنا الوقت والو، دخلنا في العد التنازلي ديال خصنا نبداو préparation. او خاص surtout انا عندي واحد ال module خايفة منه بزاف، les عليا rattrapage، et donc خصني ندير فيه mention باش نقدر هو ن compenser به راسو في ال semestre الاول واحد ال module اخر. Donc vraiment خصني ندير اللي عليا ولا يوقع لي شي مشكل غير بالسلامه. Donc خصني ندير كل ما عليا وجهدي باش نلقاو شي solution. Donc هذا ما كاين، خليكم معايا باش تشوفين. اليوم غادي يكون نحاولوا، je pense غادي نصبر الحوايج ونقراو، ضروري اهم حاجه، ونعتنوا براسنا بصحتنا، ما نساوهاش. Sous le stress، في هاد stress هذا اللي كنعانيو منه ديال préparation les examens وهادشي كامل، ما تنساوش تعتنيو براسكم وبصحتكم وماكلتكم وكلشي. فخليكم معايا في فيديو اليوم، غادي يكون زوين وخفيف وظريف، فما تمشيو فين. يلا معايا دغيا باش نبداو. غالبا je pense غندوش دابا، ما عرفتش نصبن ولا ندوش، mais قلت انا غادي ندوش هو الاول وعاد نخليه يصبن. Donc غنمشي نضرب واحد التدويشه واعرة هي الاول، بعدا غندير الزيت بعدا لشعري، نجمع الدار وداكشي. المهم خليكم نتوما معايا تشوفوا شنو غادي ندير. قبل كنت باغا نشارك معكم واحد الحاجه. الناس ما عرفتش، انا كي واخا عندي بزاف ال hobbies صراحه، واخا ما كنتقنهمش، ولكن كيعجبني انني ندوز وقت في ال hobbies ديالي. ومن هاد ال hobbies عندي هي ال art journal. I was like just like كيعجبني نبقى جالسة ونبقى نقطع قصاصات ونبقى نقصقهم ونقادهم. ماشي دائما تيكونوا perfect، ولكن غنوريهم لكم. I would like have you here. شوفوا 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 شوفوا، انا ما نضرت شحال زوين. ولكن قبل كلشي خصني نجمع هاد الكوزينة ونرتبها، صورت ونرجع لكم. بحكم انه غادي ناخذ دوش اليوم، ف je pense déjà شاركت معكم هادشي، ولكن نعاود نشارك معكم مرة اخرى. غادي ندير هاد الزيت هذا ديال الجذور ديالي دي I think vraiment déjà شاركتو معاكم. وبالنسبة للاطراف باش يكون ترطيب اعمق ايضا، نديرو حتى نرشو شعرنا بالماء، نحاولوا نفسكوه، نرطبوه، نبلوه، ديروا اللي سميوه اللي بغيتو. وغادي ندير عليه هادي. والله الا حسبت نقول لكم زبدة هي، حيت ما عقلتش على سميتها صراحه، والله الا مشات لي السمية دابا لا مشات راجل. المهم هادي تكون تتبع دوك اللي ماشي مغاربة، les Africains اللي ماشي مغاربة، زبدة africaine بحال ماشي africain، حنا africains ولكن فهمتوا ماشي مغاربه. انا كنشرح لكم. المهم هي دايرة بحال شي زبدة هكا قاصحة، نوريها لكم. سي بحال هكا كتاخذوا منها شوية وكتبقاو ديروها بيدكم هكا مزيان حتى كتذوب وكديروها للاطراف. Okay، خص يكون شوية شعر بازك باش تطبق لكم مزيان، وعاد تخدموها مع شعركم بشي ماساج واعر. هادي كاين اللي يقدر ما يصبرش ليها صراحة، mais راه زوينة ومريحه بزاف لفروه الراس. هادي الفراغات، انا عندي الفراغات donc كندير ليهم هادي اللي déjà شاركتها معكم. And finally this one، هادي راه كلشي عارفها، كيتباعوا في جميع المحلات. المهم كاين هادي عاوتاني. المهم ديروا بهم كاملين، تقدروا ديروا بوحده، ديروا بوحده، عندكم توفايه وحده. المهم بصباع يديكم باش ما ارتاحيش. المهم ديروا ماساج لفروه الراس ديالكم باش تحركوا الدورة الدموية. Okay ايوا صافي، غنمشي ندير هادشي وغادي باش نكمل نهاري. يلا لما تلاحظوا درت القبعة هنايا باش نحرك الدورة الدموية لاقصى درجه، فهمتوا؟ نحرك الدورة الدموية لاقصى درجه درتها هنا. دابا غادي نمشي نجمع الدار باش ندخل ندوش ديك الساعة ونغسل شعري. عرفتوا البنات، يلا خرجت من الدوش وما سخيتش، انا كاع عزيز عليا التدواش. عرفتوا هاد الريحة حتى هي، عرفتوا ما يمكنش، قربت ثلاث تقريبا ديال Miniso، عزيزه عليا بزاف، ريحتها واعرة وخفيفة. المهم ندير هاد الريحة، انا عزيزه عليا ندير الريحة في الدار، كنحس بالطاقة الايجابية. ما نصوركم les produits skin care دابا، حيت قلت لكم عاد خرجت من الدوش. عندي هذا ديال La Roche-Posay، هاد le sérum، وعندي هاد المرطب هكا ال baume à lèvres هكا مرطب، وهادي pour les cernes. ايوا صافي خوتي، عندي هادشي دغيا، لبست بيجامتي وغادي نمشي نصلي، حيت قبيلة جمعت الدار ودرت الرياضة. تخيلوا درت هادوك الزويت وداكشي، وجمعت الدار وجفتها، المهم سيقت الدار، جفتها وغسلت المعينات وكلشي ترتب وتجمع وتخملات، ونضت كندير الرياضه. دابا نصور لكم plan من بعد شنو. المهم الا ناسبني غادي نشاركو معكم. درت شوية الرياضة غير في الدار هكا، لبست الشورت، حوايج الرياضة ديالي كالعاده، هذا والحبل، وبديت كندير الرياضة ديالي. et après دخلت دوشت، خدا مني الدوش تقريبا شي 50 دقيقه، درت فيه حمام مغربي نيت نيت. نقدر قريبا مع الشهر اللي يسبق ولا الفيديو اللي غادي يسبق ديال العنايه، حيت déjà مصوره، خصني نمونطيه ونحطو، ديال شنو الروتين ديالي وداكشي كامل غادي نشاركو معكم. المهم درت الروتين ديال الحمام ديالي كالعاده، خدا مني شي 50 دقيقة غير في الدار. et donc دابا عاد خرجت، درت الحوايج يتفزقوا باش نصبنهم. خرجت درتهم هما يتفزقوا، نصبنهم وداكشي. درت الروز يطيب باش نصايب ليا الغديوه ديالي. by the way دابا راه شي 3:30، 43، يعني قريبا 4. et donc دابا غندير skin care ديالي وداكشي، لبس بيجيمتي باش نصلي ونقرا نحفظ. يلا اجوا معايا. كنت نسيت واحد الحاجة قبل ما نبدا، اهم حاجة نديرو ترطيب le corps ديالنا قبل البشرة ديالنا، اللي هو هذا المرطب هذا كنستعملو. عاد لبس البيجيمه ديالي. هذا من المرطب المفضلين عندي، هادو بجوج normalement زوينين بزاف ديالي ليا. هذا نديرو le corps ديال الفازلين، وهذا نديرو ضروري العنق ديالي حيت ريحته واعره. كنت normalement ندير هذا الماسك هذا ديال tea tree، ولكن عاد درت ماسك ملي كنت في الدوش ديال نيلا، so بلاش. اليوم غادي نختصرو فقط، mais غادي ندوش داكشي قبل ما يظلم الحال. خصني نقطع الضفيرات ديالي، واخا انا هانتوما شفتوا خصني نقطعهم. انا ما كنديرش الضفار، ما كنركبهمش وما عنديش معاهم، حاجة عادة فيا، ما عرفتش علاش ما عنديش مع الضفار بزاف وصافي، هذا ما كاين. المهم دغيا نمشي ندير هادشي باش مابقاش الوقت بزاف، خصني نقرا حتى ليا الدوش وداكشي الوقت. المهم whatever، عرفتو شعري دابا بدا يمشي منو بروتين. المهم خليتو ينشف على خاطرو، ما غاديش نزرب عليه. دابا غادي نقاد les notes ديالي. déjà قريت واحد ال partie من ال cours، غنوريكم، وحاولت ناخذ des notes هكا في au niveau les slides اللي للاسف les slides ما مصيفطهمش prof، مصورينهم. حاولت ناخذ هكا des notes هكا ونشرح راسي ونفهم راسي من les slides اكثر، وحددت فهمت وحددت شنو اللي خاصو يتكتب في ال résumé au niveau théorie اللي خاصو يتحفظ ولا كنشرح. فال plan ما فيه هو انه قاد حاولت نقرا داكشي ونفهم. قريت يلاه partie، تخيل ال cours فيه شي 162 pages، انا يلاه وصلت تقريبا ل 54، ماشي 54، شي 10 pages، حيت chapitre 1 نقصتو، مشيت chapitre 2 نيشان. But it's okay، يلاه بدات السيمانة دابا ديال les préparations في les examens، يعني اليوم خصني نعطي السوفل ديالي كامل préparation، خصني accélérer شوية ضروري. Whatever، اجي نوريكم كيفاش les notes كناخذ تما. مثلا au niveau هاد التصويره ديال هاد les slides هكا كنحاول نفهم اكثر واكثر، فهمتوا؟ نتمنى تكونوا فهمتوا. بحال هكا again، فهمتوا؟ وغادا هكا، يعني كن souligner اللي خصهم نعقل عليهم نفهمهم، والحياة تذهب هكا. المهم whatever، ولي مابقاش تيبغي يخدم ليا مع صبعي، تيخدم ليا مع ستيلو تنكتب به. دابا غادي نقاد هاد les notes، هادشي اللي soulign يت واللي normalement مشروح اكثر مفهمتو اكثر، شنو خصني تحفظ، شنو خصني نعقل عليه، شنو خصني نفهمو، غادي نوطيه. دابا غادي نقاد les notes ديالي في الوراق، حيت ضروري بالنسبة لي خصني تقادو les notes في الوراق. ما يمكنش نبقى نحفظ انا ن réviser في 162 pages، يعني غندير les définitions في partie، غندير définitions في جهة ولا théorie داكشي. ولا الصراحة نقدر ندير résumé ال cours كامل هنا، les exercices يبقاو بوحدهم. فدابا نبداو ال résumé ال cours. غنستعمل هاد les stylos هادو، so cute، الكتابة ديالهم واعرة وخطهم رقيق بزاف وزوين. Oh my God. المهم انا عندي واحد الفيلم هو américain normalement، ولكن traduction français. المهم عندي هنايا ماشي traduction، شنو كيسميو هذاك اللي كيكون حتى ال voix كيبدلو ال français، كيهضروا français نيشان، المهم هو هذا. هنا الغدي ديالي الروز، هادو خضرة هكا، ماشي خضرة، هي فلفله وطوماط، درتهم هكا طيبتهم باش يجيو I think. شوفوا راه معمري by the way ما عمري ما جربت صراحة نجرب هاد ال plan، انه نجرب بحال هكا الروز مع فلفله وداكشي. نجرب مع الخضرة، ولكن زعما هكا ما عرفتش، I don't know، حسيت به healthy، جاتني غريبة ناكل شي حاجة ماشي healthy وانايا دايرة الرياضه، فهمتوا؟ فهموني. المهم بصحتكم. Bye bye. Bye bye. Bye bye.